سلسبيل حب ونبع حنان، نهر دعوات ينهمر على صحراء حاجتي لها، غيمة جمال وأناقة تصبح بها الدنيا ألوان زاهية محببة، تزهر مع كلماتها حدائق بقائي ووجودي. أمي، أكتب عن أشواقي إليك، عن فروض الحب التي لا تكون إلا لعينيك، عن جمال الكون في صوتك، عن ترانيم الغرام في ولهي وهيامي. أكتب عن أسرار صبري حين تجتاحني موجات الحنين نحوك وتنقلني إليك مقلة العشاق.